السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي بتاعتكم سلمى. اليوم كما كتشوفوا الصورة غادي نحضر معكم صابلي كيجي رائع ساهل وسريع وجد اقتصادي للعيال اللي كيبغيو يخدموا لدارهم ولا العيال اللي كيبغيو يخدموا في كوموند. غادي نعطيكم شحال كيخرج من العجنة والثمن البيع، فبقاو معايا مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير كنحتاج ربعة ديال الزبدة، وكنزيد 2 كيسان ديال سنيده. انا درت سنيده رقيقه باش كيجيكم الصابلي مقرمش. كنمعس مزيان الزبده مع سنيده حتى كتنسجم وكتعطينا الشكل ديال البوماد كما كتعرفوا دابا الحال البارد. ضروري نسجموا مزيان باش ما كيبقاوش لكم الطريفات ديال الزبده في العجين. المهم كنخلطوه مزيان وكنزيد البيض. انا هنا كنزيد 4 ديال البيضات بحراره المطبخ، وحتى الزبده كديروها بحراره المطبخ. انا العجينه تبارك الله لا كتخرج. وكنزيد كاس ونص ديال الزيت وكنخلطوه مزيان. وكنزيد لاروم ديال النوضه، وكنزيدو الطحين يكون مغربل. تقريبا دخلت ليا كيلو ديال الطحين. نتوما ممكن تدخل لكم كيلو ديال الطحين او اقل على حسب الحجم ديال البيض اللي درتو، على حسب الدقيق واش كيشرب ولا لا. انا غادي نخلط مزيان. والصابلي راه ما كيتدلكش نهائيا، غير كنجمعو بالاطراف ديال الاصابع. انا راه ديجا عبرت الطحين وغربلتو، ضروري تغربل. وبالنسبه للصابلي ما كتكونش فيه الخماره اللي كيسولوني على واش فيها الخميره لا. وكنزيدو الطحين حتى كتجمع لينا العجينه، وكنجمعو في البلاستيكه وكندخلو للثلاجه. كما كتشوفوا هو القوام ديال العجين كيف كيكون. كنديرو في بلاستيكه وكندخلو للثلاجه واحد 10 دقائق، ولا ممكن ديروه 10 دقائق وتخدموا به. اللي كتبغي دير العجينه وتحطها في الثلاجه كتبقى حتى لسيمانه، وكديرها حتى في المجمد حتى الوقت اللي تحتاجوها كتهزوها. هو القوام ديال العجين كيف كيكون. المهم انا هنا غادي نخليه يرتاح عاد نخدم به. اللي زربه تخدم به تخليه يرتاح واحد 10 دقائق بما وجدت المراشم وقدات الطاوات وكلشي، وتخدم به تخليه في المجمد غير يتربوزو واحد 5 دقائق وتهزوه. وهنا سرحتو بين 2 ديال الميكات وقطعتو بهاد القطاعات كما كتشوفوا. هذا الشكل وهذا الشكل والاخر اللي دائري، هذا الشكل الخاص ديال لوز كاوكاو ديال التمر. وكندير فيه حتى صابلي، وكندير حتى هاد المربى. انا الصابلي راه كندير شويه غليظ لانني كنديرو على طبقه واحده وغادي نحط فوق الشكلاط. اللي كتبغي دير جوج ديرو شويه رقيق. انا هنا كنديرو المهم كما كتشوفوا بين وبين. وهنا كنهزها اللاضه كنفرش ليها البابي وكنستف الصابلي وكندخلو الفران كيتحمر. انا هنا عندي فران ديال الضو كنحليه من التحت ومن الفوق. بالنسبه للفران ديال الغاز حلو لتحت تا كيطيب من التحت عاد حلوه من الفوق. لما يعني عمرت الطاوله عندي كامله، الباقيه ديال العجين ما كنجمعهاش كندير فيها كره. كنجمعها بهذه الطريقه وكنزيد فيها شويه ديال العجين وكندير بلاستيكه وكندلك باش ما كيحصلش لكم الحجم ديالو كيجيكم كيتلصق. بالنسبه للعجو ديال الشكلاط كناخذوهم ب5 دراهم الواحد. صافي كندير فيهم الشكلاط. انا هنا الشكلاط كندوب كاع ما كنزيد فيها والو، سير باش الشكلاط ما كيدوبش. ما تزيدوش فيه الزيت قال كتجي زوينه في الخدمه بلا ما تزيدوا فيها الزيت. كتسخنوها مزيان. انا هنا كنخبط بها
سطح العمل باش كيعطينا سطح متساوي. كتشوفوا كنحيد الزائد ديال الشكل. هنا عندي هذا الموتيف غادي نخدمو بالبيض. انا هنا الشكلاط الابيض زدت فيه معلقه ديال النشا. انا هنا غير دوبتو ما زدت فيهاش الزيت حيت كيعطينا قوام زوين. صافي كنعمر هاد الموتيف كامل وكنخبطهم حتى هما بسطح العمل. بالنسبه للدور ديال النشا ما كيخليش الشكلاط تذوب معنا. وبالنسبه للتعليكه درت فيها كاس ديال العسل، 5 الشكلاطات بيضين ومعلقه كبيره ديال الجليكوز وفرقته على 4. درت فيه النكهات نتوما كما كتشوفوا كيف كيجي القوام ديالو زوين، واحد بالليمون وواحد بالحامض وواحد بالفريز وواحد بالكراميل. انتم كما كيف كيجي القوام ديالو. كندير كاس ديال العسل حتى كيغلى، كنزيد فيه 15 الشكلاطه وكنطفي كنحرك. كنزيد معلقه ديال الجليكوز. بالنسبه للتزيين كنحتاج العقيق وهو الصابلي، هو الموتيف ديال الشكلاط كنقادهم وكنديرهم في الفريغو. بالنسبه للصابلي كنعمرو بالتعليكات اللي قلت لكم. هما الموتيف كاملين كنقادهم هو الاول كنحطهم في الثلاجه وكنزوقو بهذا الشكلاط رولي وفوقيه معسله مع لوزيفيلي. وهاد الحبيبات بالنسبه للصابلي كنعمرو بهاد التعليكه كتجي زوينه واقتصاديه. كندير فوق الموتيف ديال الشكلاط وكنزوقو بهاد فوقيه معسله مع لوزيفيلي. كنزوقو من الداخل. ممكن تزوقوا باي حاجه متوفره عندكم. بالنسبه لهذا الموتيف درت فيه نكهه ديال الليمون بالنسبه لهذا كندير فيها تعليكه ديال الفريز وكنزوقو بهذا الشوكولا اورولي من الداخل كيعطينا هذا الشكل. هذا النوع ديال الصابلي كيجي سهل وسريع، وكاين بعض السيدات كيبغيو يخدموا في ديورهم باش يبيعوه. بالنسبه للثمن البيع ديالو 70 درهم، وكيلو ديال الصابلي كيخرج لكم 120 حبه الا كان ما مضوبلش. الا كان مضوبل كيخرج 60 حبه. هذا الشكل كنزوقو بالعقيق من الداخل كيعطينا هذا الشكل. كنزوقو بالتعليكات. هذا كنزوقو بالتعليكات ديال الكراميل باش كل صابلي كيعطينا مذاق زوين. ديما اختلفوا في التعليكات كل وحده دير فيها نكهه باش كيجيكم الصابلي بنين. فكان هذا الصابلي ديال اليوم. نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى الاستحسان ديالكم. ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم، لايك واشتراك في القناه اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، وما تنساوش تبارطاجيو في جميع مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده للجميع. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.